خدنا حلاوة الحب كله في يوم وليلة. شو كلثوم قريبا حملة لتجنيد الفتيات في تونس. فرحانة bien sûr. جوا وحلينا يحاصر فينا الراف من بلاصة لبلاصه، احنا نتجارى. والوي يحاصر فيك، ما تحبش تخدم الوطن نتاعك؟ نخدم الوطن نتاعي بالكمبه اللي la mode نتاعها وفات 10 سنين التالي، والبارفانات نتاعي وين باش نحطهم؟ وشكون باش مكياج لي في الجزرنه اصلا؟ برفانات ومكياج كلثوم، احنا يلزمنا نقفوا لتونس. انا لبنى الزيري ملكة جمال 2016 باش نقول لا للارهاب، باش نمشي للشعامبي ونضرب الكرتوش ونلبس الكومبا ونمشي على الحصحاص ونعوم في البحر ونعمل دق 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 للارهاب، دق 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 للارهاب. يا لبنى مش كسرانة اللي ظاهر عليك وحش الشجاع نتاعك. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير بنات. صباح الخير. اخي شفما اليوم برشا حركة. يا اخي في بالكش اليوم يصوروا البرنامج تاع نهار السبت؟ كلي نشط فيه نتاع Canal Plus، اسمه مراد الزغيدي. مراد الزغيدي الزين والعين والكرافتات والسويري والفازات وفرنسا وايطاليا، تير تيران مراد. انت تعرفوا كلثوم؟ هكا انا وياه بالكدا بالكدا كل يوم، هكا انا وياه. يوكل عليك كان ربي الا ما توصل له. شنو؟ قول له خيريث غيب على البلاتو، اهدى الهدا الهدا، خلي يا خويا l'invité يا خويا يعطي معاك كلمة يعجبكش. يا حسر عليك من حق عيني نشرمها، احسن واحد في الاعلام التونسي هذاك. اي لا ظهر عليه الحق يا خويا، اش تسالك ذو؟ ريت انت مثال يجيبك invité. كلثوم لو كانت تقول لنا معناها انت توا عاد وليت star في تونس، شكون مازال يخلط على كلثوم؟ عجبتك التجربة في الجزائر كلثوم؟ والله عجبتني، والله من غير ما تقول عجبتني، خاطر ظاهر على الجمال والاناقه نتاعك اللي هي عجبتك. كلثوم لو كان تعطينا من اهم الاعمال نتاعك الدراما والسيتكومات، شنو اكثر حاجة معناها مستك؟ والله لا من غير ما تقول لنا، على خاطر نحن déjà عندنا VTR باش يقول لنا شنو اللي مس كلثوم. بعد ما شفنا ال VTR كلثوم شنو رايك معناها في اللي من غير ما تقول لنا، على خاطر déjà حسام حمد دخل، حتى حسام حمد من غير ما تقول لنا على خاطر déjà ميقالو عنده ما يقول لنا. ميقالو اعطينا رايك في كلثوم من غير ما تقول ميقالو عاد صاحبي عاد على خير وسي حسن بن عثمان. رايك؟ نعم. مراد oui شنو؟ ما غير ما انا مازلت ما تكلمتش من اصله. هيا باهي نعاودوها، هي بيدها باهيه، ماهيش خايبة، جوكيت البلاطو اذا كان خايبة باهيه. كلثوم.